يما، حبيتك تعطي لي نصيحة اللي قعد نتفكرها حياتي complet وما ننساهاش، كل ما نكبر نمدها لولادي. ايه وليدي، راح تتحشالك بزاف في حياتك وراح تشوف ناس يلعبوها يحبوك، بصح هما ما يحبولكش الخير، وراح تشوف النفاق على اكمل انواعه، النفاق شوي بزاف طالع. راح تحب بزاف بنات، راح تخرج مع بزاف بنات، راح تتمسخر مع بزاف بنات، بصح حاجة ما تدوم غير محبة الام لوليدها. ربي والرسول وش وصاو؟ قال لك الجنة تحت أقدام الأمهات. سما نتوما عليكم تطيعونا، وحنا بطبع الحال راح نحبوكم. سما أي حاجة راح نقولها لك من هنا وجاي ماكش حتقولي لا لا يا يما، نقول لك تنوض تقول لي أمرا وطاعة. أما لا نوض ارمي هذاك الزبل وروح جيب لي خالتك. امرا وطاعة يما.